لقاء صحفي مع فضيلة الشيخ محمد صبري الشافعي. يا مرحبا بك عم الشيخ. حياك الله، وأسأل الله عز وجل أن يجعل هذه الخطوات في ميزان حسناتك، اللهم وأن يجعل كلامنا كله لوجهه خالصا، ويعني نكون من المتبعين لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ويعني أنا أسعد، كما يقولون أسعد الناس بهذا اللقاء الذي لطالما سمعت بأن هناك الكثير ممن يترقبون هذا اللقاء، فأسأل الله عز وجل أن أكون عند حسن ظن الجميع، وألا يخرج من لساني إلا ما يرضيه عني، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعني بك وبالمسلمين في جنته ودار إقامته إنه ولي ذلك القدر. بارك الله فيك شيخ. ممكن يا شيخ نبتدئ اللقاء دلوقتي بآيتين قرآن بصوتك الجميل؟ طبعا يعني أول وأفضل ما يبتدأ به أي لقاء يكون بأي موضع من كتاب الله عز وجل، فهذا يعني شرف لهذه الجلسة التي نجلسها سويا. فأبدأ بما فتح الله عز وجل. تمام. بارك الله فيك. أم هناك مواضع تريد أن لا بارك الله فيك عم الشيخ. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. الله عم الشيخ بارك الله فيك ويجعله في ميزان حسناتك. طب ممكن عم الشيخ أقدم لك أول سؤال، هو بطاقة التعارف؟ اسمك؟ نعم. الاسم يعني أخوك في الله محمد صبحي شحاتة محمد. أعمل حاليا بفضل الله عز وجل يعني إماما وخطيبا ومدرسا بإدارة أوقاف أبو حماد شمال، يعني بعد أن من الله عز وجل علي بالتخرج في عام 2008 قامت وزارة الأوقاف بطرح مسابقة للآئمة، فكنت من الذين يعني يتقدمون هذه المسابقة، وكتب الله عز وجل لي أن أكون يعني في أشرف مهنة وفي أعظم رسالة، ألا وهي مهنة ورسالة الأنبياء الذين قال الله عز وجل فيهم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لقد يعني من الله عز وجل علي بهذه المهنة المباركة العظيمة، وأنا كنت من مواليد يعني 21/2/1986، وقمت بالدراسة في المرحلة الابتدائية، جمعت بين معهد كفر أبو نجم الذي أفخر به حتى الآن ومعهد العباسة الذي استكملت فيه دراستي في المرحلة الابتدائية، ثم بعد ذلك استكملت المرحلة الإعدادية أيضا في معهد العباسة، ثم عدت مرة أخرى إلى أصلي وإلى منبتي وإلى يعني المكان الذي ولدت فيه المحبب إلى قلبي دائما، ألا وهي بلدة كفر أبو نجم، وقمت فيها بدراسة المرحلة الثانوية. ثم بعد ذلك من الله عز وجل علي باستكمال تعليمي في يعني قرية تفهم الأشراف الذي كنت فيها طالبا بكلية التربية قسم الدراسات الإسلامية. ثم بعد ذلك كما ذكرت لك بأنه قامت المسابقة في وزارة الأوقاف، وكنت من المتقدمين في هذه المسابقة، ومن الله عز وجل علي بهذه المهنة، وأسأل الله عز وجل أن أكون عند حسن ظن الناس فيا، وأن أكون عند يعني مرضاة ربي سبحانه وتعالى. هذا بالنسبة للاسم ولما مررت به في مراحل. اللهم امين يا عم الشيخ. انا يا شيخ ممكن اعرف ايه نظريتك بخصوص ما قبل الثوره وما بعد الثوره؟
طبعا يعني لقد فتشت الثورة المصرية المباركة عن الكثير مما كان يعني يختفي عن أعين الناس. أنا طبعا يعني كنت من المؤيدين لهذه الثورة، لأنه ينبغي على كل مسلم عاقل يدين لله عز وجل بالوحدانية ولنبيه صلى الله عليه وسلم بالرسالة، ينبغي على كل مسلم هكذا أن يكون واقفا في وجوه الظلم والظالمين. لأننا ما سمعناه قبل الثورة المباركة وما طرح على قناة الفضائيات طبعا بعد مرور هذه الثورة وفي أثناء الثورة المباركة، وجدنا الكثير من الظلم الذي كان يعني يعيش فيه الشعب المصري، هذا الشعب الأبي، هذا الشعب التقي الذي يخاف الله عز وجل، والذي كان دائما وأبدا يسعى من أجل تحصيل لقمة العيش. ولكن للأسف هناك الرؤوس الصلدة التي يعني حطمت هؤلاء الذين كانوا يبحثون وراء لقمة العيش. فكل ما أسعدني في هذه الثورة المباركة العظيمة أن الله عز وجل يريد بهذه الثورة أن يعني يطمس معالم الفساد وأن يطمس معالم الظلم والظالمين. ويعني أحب أن يعني تكون لنا العبرة أنها مهما زخرفت الدنيا ومهما يعني تفاخر الناس بالدنيا، فإنه لا ينفع أي أحد في هذه الحياة إلا تقواه لله عز وجل. لذلك لما يعني حبس خالد البرمكي هو ولده في زنزانة واحدة، وكان أميرا لدولة البرامكة، هذا لما حبس هو ولده في زنزانة واحدة، فقال له ولده يعني يا أبتاه، يعني بعد العز والنعيم والفخر والترف والنعيم نصير بعد ذلك في القيد والحبس. فرد عليه والده وقال له والله يا بني إنها دعوة مظلوم سرت بليل غفلنا عنها ولم يغفل عنها الله. فأنا فرحان جدا جدا بهذه الثورة المباركة العظيمة، لما نراه من ظلم قبل الثورة وما نراه بعد ذلك بعد الثورة من تعديل وتقويم هؤلاء الظالمين والظلم نفسه. إلا أن هناك طبعا يعني ينبغي علينا أن يعني نتعامل مع الموضوع بكل تدرج وألا نتعجل الأمور، لأنه ينبغي علينا أن نعلم بأن منهج الإسلام بني على التدرج، فما خرب ودمر في 30 عاما ماضيا يعني من الصعب أن يعدل وأن يقوم في يوم أو يومين أو في شهر أو في عام أو عامين، بل لابد علينا أن نتبع منهج التدرج حتى ننهض بهذه البلدة المباركة العظيمة، وأن تكون مصر لها القيادة ولها السيادة ولها المكانة ولها المنزلة بين الأمم وسائر بلاد المسلمين. فأسأل الله عز وجل أن يتم علينا النعمة وأن يتم علينا هذا الفضل العظيم المبارك، وأن يجعل بلدنا مصر أمنا أمانا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمين يا عم الشيخ. طب عم الشيخ ممكن نعرف ازاي مصر تخرج من الوضع الحالي بالنسبه للبلطجيه واللي احنا بنسمعه كل يوم في التلفزيونات؟ طبعا يعني نسمع أحداث كثيرة جدا من هؤلاء البلطجية يعني الذين يروعون الآمنين والذين يوحشون هؤلاء الذين يجلسون في بيوتهم يعني في أنس وفي رحمة وفي ود وفي محبة. فكل ما أتمناه في هذه البلدة المباركة أن نكون جميعا مع الشرطة يدا واحدة حتى نقضي على هؤلاء البلطجية الذين يريدون أن يخربون هذه البلد، والذين يريدون بأفعالهم هذه أن تكون مصر يعني يريدون أن يقولوا للغربيين بأن العهد السابق كان أحسن وأفضل من العهد الحالي. لا والله، لا بد لكل ظالم من نهاية، ولكن هؤلاء هي شرذمة قليلة وطائفة يعني عددها قليل جدا. يعني لا بد علينا أن نقف بجوار الشرطة وأن نكون جميعا يدا واحدة في مواجهة هؤلاء البلطجية الذين يريدون أن يخربوا هذه البلاد. هذه واحدة. الأمر الثاني حتى ننهض بهذه البلد لابد وأن نعمل. لابد وأن نعمل العمل الإيجابي. أما بالنسبة للاعتصامات الفئوية وبالنسبة لما نراه من أحداث في كل مصلحة من مصالح البلدة والجمهورية وفي كل مؤسسة من المؤسسات سواء كانت تعليمية أو غير التعليمية، كل هذه المؤسسات ما نراه من اعتصامات ومن مظاهرات ومن اعتراض على المرتبات إلى غير ذلك، كل هذا طبعا يعني كل هذه المتطلبات يعني متطلبات شرعية، وكل واحد من حقه أن يطلب بكل هذه المطالب، ولكن يعني رفقا بالقوارير. وينبغي علينا أن نتبع منهج التدرج في موضوع هذه المتطلبات، وعلينا ألا يعني نخجل من أي عمل ما دام هذا العمل شريفا نبتغي به وجه الله عز وجل ونبتغي به لقمة العيش. وأنا طبعا هذه الكلمات التي أرددها الآن من كلمات الإمام علي
رضي الله جل وعلا عنه هذه الكلمات التي تكتب بماء الذهب كان يخاطب هؤلاء الذين يعني كتبت عليهم البطالة ولا يريدون أن يعملوا من أجل يعني مصلحة البلد ومن أجل أن تقف البلد على يعني قدم وساق وأن تكون لها السيادة والريادة. فكان يقول لحمل الصخر من قمم الجبال أحب إلي من منن الرجال. أنا أطلع وأصعد فوق الجبل وأحمل الصخر من على الجبل وأحمله على ظهري أحب إلي من أن أتمنى على أي إنسان ويا ترى هل سيعطيني أم لا يعطيني. يبقى لحمل الصخر من قمم الجبال أحب إلي من منن الرجال. يقول الناس لي إن في الكسب عار فقلت العار في ذل السؤال. فلا بد وأن نعمل وأن تكون هناك إيجابية بين المسلمين في هذه البلد المباركة العظيمة وبين غير المسلمين. لأن طبعا المواطنة بين المسلم وبين المسيحي، كل من يعيش على أرض هذه البلد المباركة العظيمة فلهم حق المواطنة ولهم حق الأمان في بلدنا، ولا ينبغي لأي مسلم أن يعتدي على أخيه الغير مسلم فهو أخوه بالنسبة للمواطنة. لا أقول أخوه في الدين وإنما أخوه بالنسبة للمواطنة.